وبركاته. معكم من قناة منوعات. لا في اليوم عبارة عن يوميات لعلى الجزء الخامس. طبعا قبل لا نبدأ تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب، تنشروا الفيديو أصحابكم وأصدقائكم، والتعليقات بإذن الله، وكل شيء منكم جميل بإذن الله. ووصلونا هذا الفيديو 180 لايك، ولا عددكم شوي قليل، 150 لايك. بس أنا حابة أقول لكم شيء وايد يفرحكم، إنه ولد خالتي عنده قناة. روحوا عنده ونزل أول 3 فيديوهات بإذن الله، تروحوا له وتشتركوا بإذن الله عنده. وبس يلا نبدأ. حسنا سأعد الفطور كورفليكس. حسنا أين ذهب الكورفليكس؟ أظنه انتهى. حسنا بيض لنا جميعا، لي ولمايكل وجون وإيمي. حسنا هنا بيضة نسيت أن أضعها البارحة. حسنا سأضعها. حسنا سأرجع بيضة. هذا أجيب هذا 1 2 3 4 فقط 4. من أين أتى هذا الخامس؟ لا بأس. هيا عليهم أن أضع بيض. سوف نعد بشطائر. لا يوجد قليل. إذن هذا 1 2 أبشي 4. هي سأقول أولا نأكل، ثم أقول لمايكل أن يجب ويلبس الكمام أيضا. إيمي هي الفطور جاهز حقا؟ إيمي هيا انزي. هي جون. وين ذهب؟ هنا. هي تحبون إيه الفطور؟ بيتزا. كل الحمد لله النعمة الأقل. الحمد لله النعمة. سلام. إلينا وجاك، هيا بنا إلى الطعام. ماذا بكم؟ لم أترككم وحدكم طبعا في الغرفة. مايكل استيقظ. هيا لا تمثل. هيا مايكل استيقظ. هاي الأغنية لك أغنية زفافنا. مايكل استيقظ. هيا حصنا لا تزعقي. بسرعة. حسنا هيا بنا. حسنا يا أوليفيا هيا بنا إلى الفطور. أمي نعم. لماذا تريد يا جون؟ لماذا كل يوم بيتزا؟ قل الحمد لله على النعمة. هيا جون سيكون وأنت أيمن. أنا هنا. ماذا يعني أنا واقف؟ نعم. أنت أحمق. إيه لا تغني، عيب. قلت حقا يا والدتي إنها لذيذة. نعم يا أوليفيا شكرا. هروب. ماذا هروب؟ جون هيا احمل اخوتك. حسنا. هيا بنا هروب. لكن ماذا هروب؟ هذا لماذا يقصدون هروب؟ لقد سقط الطبق. ايمي جون تعال كمل شريحة البيتزا. لا جون تعال كمل شريحة البيتزا. لا أف منك. نصف ريقكم سأجدكم. أختي بخير التايدي. تعال. أختي بغرفتي. مايكل
حسنا، يا ترى أين جون؟ جون ابني العزيز، تعال. جون، جون، ابتعدوا عني، هجوم، نام، نامي، ابتعدي إذا، ابتعدي عني، إلينا، نو، هجوم، ابتعدي عني، ابتعدي، أكرهك يا إلينا، ابتعدي عني، ابتعدي، خذي هذا، ديلينا عزيزتي، أنت تعالى، تعالي يا عزيزتي، لا تبكي، لا تبكي، هيا أطلي، كرة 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 كرة، هي ليه هذا الشيء الأحمر في رأسك؟ مايكل، مايكل، كفى مزاح، مايكل، أين أنت؟ مايكل، ماذا؟ امسك، اذهب بها إلى المستشفى. لا تبكي، لا تبكي، إنها خفيفة خفيفة. ماذا خفيفة؟ سأجيب لها كما بدأت باردة. هي سأجد دقيقة يا إلينا، دقيقة. إنك ما بدأت باردة. حسنا، لا، أنا أصبحت باردة. إلينا عزيزتي، بابا، تعالي. بدأت تهدي قليلا يا إلينا، ابتدي هذا. تعال أمي، اتركي شعري، اتركي أمي، تعال أمي، اتركي فقط، اتركي شعري، اتركي شعري أمي، اتركي، تعالي يا أمي، لا، تعالي، تعالوا أمي، لا. ما الصراخ؟ إلي أغب أنتظرهم حقا، أغسل معي أنا، وهذا آخر طلب. يجب أنك تعبت. تعالوا أمي، اتركي شعري، أمي، اتركي، لا شعري، لقد غسلتها. بات كل شيء وتعبت وأركض وراء هذان الاثنان، تقول لقد غسلتها. إذا وجب كورنفليكس، تعالوا أنتم، أمي اتركي كورنفليكس على طول. حسنا، أنت لأنك لقد فقست أختك برأسها، وأنت لأنك رميت أخاك في السرير، لديكم عقاب شديد جدا. حسنا، سأقول لهم تسامحوا. حسنا، هذه تكفي. حسنا أوليفيا، لأجلي سامحيهم. حسنا، فكر لأجل والدكم، وأنت مجددا لا تفقش أختك، وأنت لا ترمي أخاك في السرير. هيا تعال، فلنعتذر من أمي. حسنا، ذاهب إلى، تحتاجين شيء غيره؟ أوليفيا، نعم مايكل، انتظر. ونعم مايكل، يا إلهي لو يسمعني، عليه اللبس الكمام. لا يستر. نعم يا أمي، بإذن الله لا يوجد شرطي. حسنا، وفي وسط طريقه. أوف، أهلا سيدي، شوف، تعال. نعم سيدي، إلى أين ذاهب؟ أنا ذاهب لأشتري كورنفليكس لزوجتي وسيريلاك لأطفالي. ولماذا لم تلبس كمامة؟ كأن لا يوجد كورونا. تعال إلى هنا. شو اتركني، اترك يدي أرجوك. ماذا؟ سأصورها. ابتعد. باسم من؟ باسمك ولا اسم الوالد؟ لا، باسم والدي. حسن، انطلق. حقا ما هذا الزمن الغريب. هذا هو المحل الأول.
حسنا هذا هو المتجر الأول. حسنا ماذا نختار؟ هذا هذا الجديد؟ نختار ماذا؟ سيدي ممنوع الدخول بدون لبس الكمام. انتظري دعي أرجوك اترك الأغراض. اترك هذا، اتركها. ولكنك أنت أيضا لم تلبسي كمام، ليس لك دخل بي. هيا أخرج. حسنا ندخل بدون لبس كمام ونحن الذين نأكلها. يجب لنا فيروس كورونا. أنا ليس لي فيروس كورونا، هل تسمعين؟ لا تصرخ معي، أنا بائعة هذا المحل. أخرج. حسنا سأخرج. ما هذا كلهم؟ البس الكمام، البس الكمام. لقد مللت من هذا الكمام. يا إلهي سوف أذهب من هذا الطريق، إنه غريب ولكن فيه أشجار غريبة. أوه يا إلهي، هذا المتجر الثاني. السلام عليكم يا البائع. السلام عليكم، ماذا سوف أشتري؟ حسنا هذا وهذا واحد مثل ذاك. أتذكر اشترينا واحد من هذا واحد من... لا حسنا هذا فقط. حسنا سيدتي حاسبي لي هذا كله. نعم يا سيدتي. حسنا هذا $60. ماذا؟ حسنا اكملي. آسفة. وأخيرا هذا الحسن، سوف أضعهم لك الآن بالكيس يا سيدي. الآن يا ماما. سيدي خذي، مع السلامة، لم أعد هنا مجددا. سيدي لحظة، مع السلامة. يا إلهي لقد انقطعت الكهرباء. حسنا أسأل الله ما له هنا. لقد اشتغل. سيدي لحظة توقف. سيد مايكل، سيد مايكل لحظة. ابتعد عني. خذ ابتعد عني، ابتعد عن سيارتي. حسنا يا ماما، يا ماما، يا ماما، أنا بعد مجددا. سأتصل بأوليفيا حتى تفتح الباب. ماذا توقف عندك؟ كنت تسقعني وأيضا بالهاتف. لديك آخر فرصة يا سيدي، ابتعد. قدم السيارة. حسنا ابتعد، هيا من الطريق. مش فعلت هذا مجددا يا ويلك. يا ماما، عند أوليفيا، عند أوليفيا. افتح الباب. هيا سوف أطرق الباب. أوليفيا. لا أن يدي مايكل. هيا أمي، هيا. أمي بتحدث. يا أخي نسيت جاك. تعال يا عزيزي. وأين إلينا؟ لا أعلم. هم هنا. ماما افتح الباب. هيا بسرعة يا ماما، هيا افتحوا. أسوأ خرجة بالتاريخ. افتحوا لي والدك هيتون. حسنا افتحوا الباب بسرعة. أوليفيا. مايكل اشتقت إليك. هيا اذهب غسل يديك وضع الكيس حتى أنا أعقمه. ماذا؟ لماذا أنتم جالسون هكذا؟ لقد انقطع الكهرباء ونحن كنا جالسين. كانت كل الأنوار مفتوحة وكل البلدة انقطعت. يا إلهي، أسوأ خرجة من التاريخ. لم أعود مجددا. أقول هنا يوجد شمس. سوديه المطبخ ووزعوه. لا وزعوه. الصدر يعيد. ماذا به مايكل؟ سألحقك. خرجت من التاريخ. لم أخرج مجددا. لم أخرج. مايكل ماذا بك؟ لقد صور سيارة والدي قبل أن يموت. ماذا؟ نعم يا أوليفيا، والآن أنا وحيد. ولقد صورها 3
بعد 25 دقيقة. لقد عادت الكهرباء. نعم يا ما يا أخي. يا أولاد، ولدكم سيدخل السجن. ماذا؟ هل هرب؟ لا، إنه أخذ 3 مخرفات، وإذا أخذ واحدة سوف يصبح شدادين. نعم يا أمي. نعم. والدي. أنا غبي. لماذا قلت له؟ لماذا يا ابني غبي؟ وفي المساء وفي أذان الفجر. الله أكبر. وغطى جميع سكان هذه البلدة بالنوم إلى أن حل الشروق الشمس الجميلة وسافرة إلى منزل السيد مايكل. مايكل لديك عمل الوقت كيف؟ مايكل ماذا بك؟ نعم يا أوليفيا. لديك عمل. حسنا. هيغلق ضوء الشمس. حسنا. ذاهب إلى الحمام. حسنا. لا أكره هذا الصوت. عندما لا شنو هذا يكفي؟ بين أفل قهوة الصباح أو الشاي. حسنا. صبع ثوبي هنا غسيل. سوف أفرجي أسناني. أين فرجتي؟ هذه أزبرتي. حسنا. الآن قهوة الصباح. أحب الصباح. سأضع لها قليل من الحليب لأنه ربما يمطر. لا أعلم، لكن بالعمل يوجد. حسنا. هذا يكفي قهوة. الجيران يتحدثون. هذا غريب. إنه الآن الصباح. زوجها يسديهم. نشفق عليهم حقا. وعندما رأيت تذكرت تلك الحادثة. حسنا. لا يهمني. تفرجوا. وفي الطريق. توقف مكانك. هذه آخر مرة وأنت تفعل هذا. هيا بنا يا مركز الشرطة. اتركني. ترن. حسنا. من هذا؟ مايكل. ألو. من أنت؟ أنا زوجة مايكل. من أنت؟ أنا زوجة مايكل. إنه في مركز الشرطة وإنه في السجن. ماذا؟ هاي أنت يا الأحمر. هاي ماذا؟ السجن؟ أي سجن؟ سألوا الأولاد. نعم. والدك بالسجن. ماذا؟ نعم. حسنا. لا تبكي. أمي هل يوجد أحد ينادي أحد هكذا؟ أمي والدك بالسجن. ما سيصرف علينا يا أمي؟ سنصبح متعددين يا إلهي. أمي هيا البس. والدكم سيكون بالسجن قريبا. أنا أساسا بالسجن. بس هيا البس. هيا أصمت وألبس. تلبسي هذا. لا هذا ليس عليكي. البسي هذا. أنا فقط تشعرون بالحرارة. سأذهب ألبس.
أوه. أبي بس بيلعب معي غيره، إنه يحب أن يلعب كرة السلة. هذا ما سيصرف الآن علي ويعطيني النقود كل يوم. أوف، اتركوا شعري. اجلس هنا يا عزيزي. بابا بابا ليس موجود. بابا حسنا ليس بابا ليس موجود. هيا بنا حسنا. وعند مركز الشرطة لقد وصلنا. لقد هذا هو يا سيدي. افرد السيارة هنا. حاضر. إذا هذا أنت هو السيد مايكل؟ نعم أنا هو السيد مايكل. أرجوك اعفو عني. أنا لدي 3 أولاد، كيف أصرف عليهم وعلى زوجي؟ لا أشفق على أحد. خذوه إلى مركز الشرطة. تعال معنا أيها المخالف. أرجوك اتركوني، أولادي. وصلوا. حسنا هنا. هيا تعالوا. حسنا. من أنتم؟ نحن عائلة ذلك الرجل سيد مايكل. ماذا تريدون؟ أرجوك نريد الزيارة، أريد أن أرى زوجي. لا، ممنوع الزيارة، خلاص هو في العمل. ممنوع منعا باتا. هيا اذهبوا، وإذا تريدون أن يخرج بالسجن ادفعوا الغرامة. كم 2000. حسنا تعالوا يا إلينو يا آمي وجون. حسنا اسمه لدي خطة يا آمي وجون. نعم سوف ندفع كل ما لدينا في المنزل حتى نأخذ والدكم. نعم هيا يا أمي. الآن أخذ السيارة. هيا. وبعد أن أجبوا كل المال. سيدي ها، لقد أجبنا كل 2000 تبعتك. امسكي. ها تفضل. حسنا أجب. هذا سيدي. هذا هو مايكل. ممنوع الحضن. نعم كورونا. هيا اذهبوا. وفقط هذه كانت الفيديو، بس أنا أحس إني شوي طولت. بس يلا مع السلامة، انتظرونا بالجزء 6. باي باي.